شكلك كثير نعسان. طيب يا اخي روح نام. اي والله مش شايف قدامي. يلا مع السلامة. وين؟ خلص شغلي. انا علي انه خليك تنعس والباقي عليك. طب انا لسه ما نمت. شو اعمل هلا؟ خلص شغلي، مش مشكلتي، بدك تضل فايق بدك تضل نايم. طب انت ما تروح عشان انعس وانام. في عندي ناس تانية بدي اخليها تنام. يلا سلام. شو ليش ما نمت؟ راح النعس. اصبح okay اذا مانك نعسان نظف الغرفة. طيب لازم انظفها؟ شو نظيفة يا زلمة؟ غرفتك بتقرف، قوم نظفها. السلام عليكم. فكرتك رحت. ما هان علي عيفك صاحي وأضل رايح. شكل اللي رحت لعندهم ما بدهم يناموا، عشان هيك رجعت. يلا مش مشكلة، خلينا ننيمك.